تعيد شكل اول عيد اليوم العيد اليوم العيد ما على بالي العيد دراري معيدين وكاع ما كشفها دراري على بالنا عليك هيا طبعا كيف تنور عليها والو والو ما تقولي والو العظم تاع العيد الا خلاكم في ال village عبد القادر هديهم روحوا الله يسهل هيا روحوا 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 انا بعشقكم قشكم غير روحوا الله يسهل عيد بس هذا العيد كما تستاهل وصلهم هيا منكم كل عمرة سنة كما تقولوا روحوا. الله يبارك الله يبارك. هذه بقرة بقرة برد هذا. مرحبا بك الحاج. الله يسلمك بنتي، بغيت نسقسيك هذا الفريغو عجبني c'est bon congélateur باش ندير فيه واحد الفرد انا جايبين من كندا نديره فوج لهنايا باش نفوز به العام. الحمراء غالي وراه عزيز. شو هذا الموتور تاع فريجيدير ولا ما فهمتش؟ هذا cadeau aspirateur. cadeau aspirateur cadeau الله يبارك هنا في باريدور يمدوا معاه cadeau. الله يبارك. شوفي بنتي عندنا problème في الحومه، عندي العينين بزاف والجيران عاسيني معنا immigré خاطر نروح خاطر نجي فهمتي؟ six mois هنا six mois لهيه. بغيت زعما لا كان تجيبوا لي ديبلاسيو لي في الليل على 4 تاع الصباح باش الجيران ما يشوفونيش c'est possible؟ ما كان حتى مشكل، باريدور هما ديبلاسو transport عليهم واش عليهم. الله يبارك. خلي لي numéro de téléphone تاعك وال adresse. روح la caisse نخلص ونعطيكم l'adresse والتليفون. غدوه à 4 du matin. قال عدد حطوه لي. ان شاء الله. مرحبا بك. يا سي محمد. غد باقي شنو هوالك؟ ايه قالك داير؟ لاباس لاباس. سميتك غاية؟ لا الحمد لله الحمد لله. راك مبكر ولد عمي تحسب تجيبي. جيت نقول لك الحاج بالبركة عليك. بركة هذه حجة ولا عمرة ولا شو ولا؟ يا ودي لا. ولا طلقت المرأة ولا شو فهمني؟ لا. بالبركة عليك l'aspirateur. aspirateur. ولا شاري فريجيدير هذا واش aspirateur؟ راك مخرب في عقلك في بالي شوية الحاجة. aspirateur هاي. يا زوي عمر ما طلعتي والو، راني جاي. انا الطيارة نشوف فيها الشعب كاين شي ما كاش. يجي هو دروك يغيبها لي انا. تجيب الرابعة تاع الصباح على الوحدة تاع الليل على بالي شنو كتجيب. الرابعة تاع الصباح انا جاي فريجيدير ويقول لي aspirateur ولا aspirateur تاع عمو ولا aspirateur. انا صح. aspirateur الرابعة تاع الصباح مشيت. الحاج محمد يغيبها لينا. ما عندك ما دير يعني بالي بكل شيء. الطيارة في السماء نعرف شحال فيها بشر انا. تجيب نتايا فريجيدير على 4 تاع الصباح. انا الداخل نفليه في الموتيل تاع نفليه انا. ولا شيء. درجة أيوة كاين خبر يفرح وخبر ما يفرحش. شنو الأخبار اللي يفرح حبيبي؟ خبر ما يفرح أخي étage واحد neuvième étage. شنو يا حبيبي الخبر اللي ما يفرحش؟ غلطنا في بعضينا. ما كاينش منها. كاين منها. هذه ديال الجيلية هاكا خويا هاكا هاكا ودي هاكا. مليحة. هذه الجيلية هذه يديروها الناس مالماتين يكونوا en panne. en panne كيكونوا en panne يديروا هذه الجيليه. مليحة مليحة. هذه يعلموها لك صحاب السياقه وتولفها صي كل ما تكون en panne دير الجيليه. هذه ثاني تسمى en panne. هادو كاع راهم en panne هكا ولدي. الله يبارك، منا ثاني en panne. هادو كاع راهم en panne. كنت هنا وبرد جنك، فرحني بالماكله، صح؟ تاكل، c'est bon؟ واه، c'est bon. لازم ولدي تفرحني. هيا روح شوف هذه مليحه، عجبتني انايا هذه، c'est mieux نبيل، non؟ مليحة ولدي. c'est mieux. هذه الكبش غادي نحطوه هنا ومدبل. سي محمد شي شوية انا ما نشريش. لا، واه محمد. خلي لي حقي، وليتي واعر، تاكل sans pitié. هاي روح دوك ال prix تاعها مليح، شنوها؟ 1 مليون 699، مليحة. العيد غادي نفوتوا علامة كبشي لنا 9 مليون، شدنا حنايا شوية يا نبيل. غاية بزاف. غاية بزاف، غاية beaucoup، غاية bien. يا ودي الحاج محمد راه شرا شويه، ما نقولكش هذيك اللي فيها الدراريج، هذيك الكبيرة كاع. واه، لا لا لا، راني في ال Palais d'Or. واه، هيا رواح رواح، اقبز مالك قدام لي كملوا. هيا صح، هيا.